يا الحباب. أزول مونيكا، hello. أزول فلاون، السلام عليكم. سلام يا رديم، واش راكم يا الحباب؟ Ça va Malika؟ السلام عليكم بصالح، السلام عليكم مامو دو سارة زفلام. ميرسي مالي مونيكا. الزولا رشا ليلى زفلام، ça va. خير الدين، مساء النور. اسيليا والله من سفهم ني عاق نتخما لي تاكوس ساقيا ومن بعد يويد ساردين وغالا يروح هذه فين عاصا تخما غا ساقيا. قلت لكم البارح ندير لكم اليوم les tacos، ما كتبش كلشي المكتوب صافي. جابني سردين، ندير سردين، ندير شوية سلطة، ندير كسره سميد تاع الشعير، وندير شوية الحميص بالفلفل مشوي، ندير شوية بطاطا مقلية، شوية طوماطيش صلصه طماطم. نوريكم الطبق اللي نديرو اليوم. وفتيحتي يا زفلان، يبارك فيك يا رشا راش، صحيت، امين اجمعين. الله يسلمك سوريا. سلام، لاباس نسرين. شكرا مشعل الحيطان. السلام عليكم، واش راكم يا الحباب؟ واش راكم؟ الصحة لاباس؟ السول وفا سلامه. السردين في اليد بزاف ثقيل، فيروز كثر القارص صحتكم. شكرا فريدة. oui جبنا القارص، انا ما نقدرش نبقى بلا القارص فريدة. هاوليك ال sachet القارص، وقبل نشرب القهوة لازم نشرب الكاس تاع القارص. السلام عليكم Fleur Blanche، واش راكي حبيبه؟ ميرسي فريدة، شكرا وفاء، ربي يحفظك. الزولا زوزو عسلامة ينام. امكي ستيلي سيهام، امكي ستيلي la famille. شكرا رضا اسماعيل، الله يسلمك. الزولا لينا. عقيل الجنبي من العراق، مساء النور عقيل الجنبي، مرحبا بك. خير من اصحاب العراق، مرحبا بك. الزولا مايا سلامة ينام. ديا مايا كوكا الزولا سلامة. شكرا كوكا. Il fait très chaud ici. Oui ليلى ليلى مدان نعاسي تنوطي ونعاسي دوغال غار تموت ديوغال وزغال من نوحة غادي أدواي ذا بحري مي دوغالا غادي يوغال وزغال أزريغ مقلع la météo. داكي السمانة يا كيرا ليلى غادي يوغال وزغال. هاد السمانة يرجع سخانة. كي نروح البلاد ندي معايا البرد، كي نرجع يروح البرد. هاوليك الفولارة تاعي طاحت، غادي فولارتيو. توحشك الجنة لينا. لازمني دايما نروح البلاد هكا ندي معايا شوية البرد والشتا. الزول فتح. عسلامة يثوري واقي هاي واقي جات نخدم هكا كيف ولا واش ندير بالفونارة. الكوراج كوراج كوراج. والله العظيم يتدي ربي البغي الحمد لله. شكرا ديما ياك ما عوز ربي روزا سالوزو فلان شو ليلة والله الكا ليلة الله يبني تخمعك العشاء كيس يسميه شوية شوية وطي صغار يوك. والله العظيم ما نعس في العشية الساعة 5 الصباح فشلاغ ساعة 6 بيسطا. والله اساكي ça va شوية اليوم ça va mais عيا غليله والنهار عيا. المهم يا الحباب ديالي نديرو الوصفة نتاعنا. هاوليك هنا درت الثوم، راني درت راس تاع الثوم وزدت لها فلفل الفلفل حار باش ندير الدرسه للسردين يحب الدرسه. كاع حنايا خماطه قاروص complet تيشيرت راني غاس شوية الملاح اكد تيففرين تيزكواغين تقرحانين ملي ما ياكلش الحار يدير فلفل حلو هكا باش يكون السردين تاعكم شباب. لازم ديروا الدرسه obligatoire. هنا شديت الكمون نديروا الدرسه نتاعنا نقولوا بسم الله. درك الوقت تاع الصيف لازم نديروا الوصفات تاع الصيف. هنا مازال هذه السمانه ترجع السخانه 25 degrés. Voilà جبت باش ندير القديد الخمار الخليع. Voilà انا قلت لكم ما نقدرش نبقى بلا الخليع. هاوليك باش ندير القديد اخذ معاش دلوح. نموت على الخليع. est-ce que ان شاء الله نخدم la recette تاعي غدوه ان شاء الله نديرو الخليع. اليوم ما عنديش الملح، غير الملح الساقيه يكفايوش دلوح الا قد خدمة. ان شاء الله بغريره ان شاء الله، ان شاء الله تلقاو وحده قبايليه اللي دير لك الدار. ابو طالب السلام عليكم، الله يسلمك. ان شاء الله حميده غدا ان شاء الله نديرو القديد. نخمش اللوح شوفوا كي طريقتي كيفاش ندير الخليع نتاعي ويخرج لي هايل. مدام merci pour les étoiles pour نجوم. مثلا فيسبوك هضرنا لا في النجوم ما يغار لقد فهمه اكو كاين اللي يخدم لنا ال live تهضر في النجوم. الا قال لازم نفهموا علاش يهضروا على النجوم. انا ما على باليش وعلاه الفيسبوك راه كامل يهضروا على النجوم. شكرا ابو طالب ميرسي ليلى. جاوي نزل في الليل جاوي رحت للجزائر ما تلاقيناش. رحت لبويره mais هاد الخطرة ما رحتش الياشير، روح غير الياشير في كتاكي. شكرا الجولة. رحت عندي لوسي عنده الدار في البويره، شراو الدار في البويره وين يكون ربراب. الخطرة ثانية كنروح ان شاء الله نروح هاد العطلة في البويره، نروح على البويره لوسي ويو خام l'appartement ديالنا. الزوله ساره. عسلامة نبدا شو تخدم نحب نفهم يا فتيحة est-ce que انت راكي قبايليه ولا تعرفي قبايليه ولا لا؟ لا فهميني، نحب نفهم. راكي تعرفي تكتبي القبايليه فاتحتي؟ ان شاء الله عادية ميا، ان شاء الله عادية. اختار لي نروح تيزي وزو، روح غير روح غير بويره ان شاء الله عطيك تنيران، روح تيزي وزو لا كتب ربي سبحانه، ما يكتب ربي ما سيدي ربي. المهم هاوليك هرست ثوم وفلفل. ميرسي بجاوي. ان شاء الله سمير لا الوقت كاع الوقت نسردين تكتني ان شاء الله نديركم شطيطحه تاع السردين لا كتب ربي. ميرسي ايفا جوليا، merci beaucoup، يبارك فيك. تنمير اخاطاني راني شفت كاع فيسبوك يهضروا على النجوم، على باليش وعلاه ايفا، لازم نفهم. عسلامة نواسي كندا ان شاء الله عزيزة ورد حاصلة ورد خاصة وتما. عسلامة ينمسي كندا. انا اللي علمتك قبايلية عيبة، برافو فتيحة، شافو برافو حبيبة. شفتو فتيحة هي تعلمت تهضر قبايلية، تنمو نهضر بالعربية وقبايلية، راهي تعلمت تهضر، برافو فتيحتي. برافو حبيبة. هاوليك الدرسة يا الحباب. دركا نزيدو لها حاجة أخرى، نعصر حبة القارص، نسخمها القارص. Voilà. Voilà, درت القارص باش كلناش عندها ليدان سردين نحمل القارص. ندير شوية arôme soja sucré، ملي ما عندهاش ما ديرش، ماشي obligatoire. شوية كمون، نحمر شوية كمون، سردين يحب الكمون. شوية فلفل كحل poivre noir، شوية فلفل مكسر، فلفل عكري، فلفل زكوا. فتيحة فلفل عكري يعني اي فلفل زكوا. Voilà القبايلية اي فلفل زكوا، بالعربية فلفل احمر ولا فلفل عكري، القبايلية اي فلفل زكوا. هكا تعلموا قبايلية بلا ما تروحوا تقراو. ما سليمان كيسر ديك دي ولا كاين. ايوا عندها شي. لي غارو ما كيردين. شحال هو الخبز؟ ويدو باكيت. شنو ديو وسكا. يبا ربي. هاوليك يا الحباب. درت الدرسة بالفلفل والثوم، هرستو ومن بعد زدت لها شوية arôme soja sucré، شوية كمون، شوية فلفل كحل، شوية فلفل مكسر، اي شوية حبه القارص وفلفل عكري. لقيت حداين خما الدرسه سي فلفل تيشيرت، خما قاروت تيشيرت. رني غاس ومن بعد رني غاس arôme soja sucré تيني تاعنا تخدم على. رني غاسي في لافركان، رني غاسي في لزكواخ، ما غاس شوية كمون، راني غاس القارص. تخلطوه هكا حتى تخرج العجينة هكا. دركا واش ندير؟ ندير سردين والملح. نزيد الملح، voilà، نخلط نخليه هكا جانبين. نتوما تقدروا ديروه من الصباح، تخليوه هكا ولا ليلة كاملة. خممت تخممت دقيق اتسبوم تزكانه ديفا magnifique، يخرج بنين يا الحباب. هكا même الريحة نتاعو يتنحى الريحة تاع السردين. نستخدم كي les épices هاكيا. هاوليك دركا نخليه هكا. سيده زفت لما قلت ما العالم كي ستيلي ça va. ميرسي ليلى. la recette تاعي ليلى même سخنوا القارص العالي مليح. المهم يا الحباب، هنا راني قشرت البطاطا قطعتها على شكل دوائر هاوليك. هنا شديت فلفله نقليها، ومن بعد ندير طوماطيش، نطيب طوماطيش وحدها. هنا شديت سميد تاع الشاعر لقد ما دور نقردن تزيد على بطاطا، ندير كسره. ولا قليله ولا قليله سيدي سيدي اخمغ لي تاكوس كتيفارا مكتوب. يعني الا دير بالي وسيري غا سردين. ندير الزيت، زيت كيما تحبوا، بغا تصحي ولا تبغا نتالا. voilà دا شو سنتفكيرا راه من اول نكير يتحمل راه من السميد الشاعر ما يحملش بزاف الماء يا الحباب، يتلاصق. نديرو شوية شوية. جبتو من البلاد، من عند هذه اللي تبيع. كاين بزاف يقولوني وعلاش ديري la publicité، وعلاش ديري la publicité. باوي نديرها la publicité، هي عندها، هي تستفاد والناس يتستفادوا. تاكي زنوزونا كاكي سكسو عطاس يروح وسانت تيزي وزو لان غاشي مساكي تهلكن يجغ نسان ليستوما نسان تينا تزنز الدواء الحاجة الدواء تخدم الغاشة تسفيد نداني ادا الحل لا سونتي نسن باش يقولوني وعلاش ديري la publicité. انا كاع نعاون الناس، عاون كل عباد الكينيا وها خدمنا كل عباد تشمنا روم نسن. يانا تاكي زنوزونا كاسكسو ياكي من سيتيزي وزو دغايا كي توسادي وسيتيزي وزو تروحون فاكونس داكي ومن بعد توفايد دغايا كي غدينا غورس نيسا كغاس فيروز يسنا تحانوتا كينينم. voilà كاين زعما الغاشي غير تنقى من العباد النيرون باش نخدمن. الزنا امان ودي مغارة. اي غير النحاس الغيرة ماشي مليحة يا الحباب. وين يزنوزون في الطار تعاونا، وين يزنوزون. الكتانة تعاونا وين يتخيضين تعاونا يعني كي خدمة تطفى زعما نخدم la publicité خلاص. انا ما نديرش la publicité زعما نشد دراهم ولا بعيد الشر، ما في سبيل الله نكيني. ولا الحباب الساعة الحوايج ما شاء الله. وسند même سيتي سنمسيلا غورس وسند سي الجزائر وسند partout على غورس. حوايج نوك العبادة دغن حاجة bio. ان شاء الله امين يا امين اجمعين. يبا جبت شوية سميد من البلاد، هنا ما يبيعوش سميد ماشي كيف كيف. راني شويت فلفل مع فلفل، voilà. خليه هكا. Bonsoir les délices de Siham. أمستي سيهام مشي الولاوي مركزي. أي دراما صهدرت مورتا سكواساكيا. ميرسي امينيا. اردن سكسو كيردن هديدا. اما شكيت هديدا ساعة الحوايج نبيلة maison de couscous حوايجيس naturel bio. Bio هاوليك نخليها هكا. دركا واش ندير؟ ندير الحميص نتاعي. الزولة أشرف صباح الحمد لله. سهام سهام تريلا سلامة. راني شويت فلفل شويت طوماطيش. Oui سهام تسنتني وين ما شاء الله. Les délices de سهام تعرف طيب، انسانه محترمه، تقشيشة العالي، هضرا يدس plusieurs fois هي سهام. Les délices de سهام تقشيشة العالي. Même انا نحبك يا سهام، نموت عليك. صراحة راحة ومتم العالية، انسانه متواضعة وبسيطة، تعرف تهضر. سهام تسلم مليحة مكانها تهضر، كي دير الوصفة تضحكي وديري الوصفة لي جوج. انا ما نعرفش نهضر سينا غير تهضر هكا تخمم هكا المونتاج، انا ما نعرفش، ما نكذبش عليكم. Mais سهام كي دير لكم الوصفة تبعوها بالسيف. شكرا سهام كمية حرزه بوراوي. انواع. لا ليلى سيها من وين؟ بجاية. ميرسي سيهان بان. طيب زول فلام سيهان بان سيهان كميعو زابي. شتي الحباب كيفاش شويت فلفل نتاعي. ايه لو كانت على بالكم انا كي دخلت كي درت اليوتيوب نوريش كاع روحي، ما نوري روحي ما نهضر ما والو. même des fois زعما نروح ندير المونتاج نتكلم هكا وحدي في الكوزينة ولا في الصالون، نضحك وحدي نضحك صغيرة ما حد مع المونتاج تصا وحدي. والله وهمه كي راه ماني وكرداكي والله وهمه. des fois نقول نكره صوتي كي نسمع صوتي نكره تعشر صوتي بصح ولا الكذوب كيف كيف. لا امل عزيز والله تغيب تنوطي واقف في النيع ازكوا قرحان نتمورت دايم سيغار باكاج وسيدي وغالا وكيدي في النداكي شوي وردي يوث نقلا امال لا يوث المتتبعه نينو تكرا كيال لاميري ايوي غاس دي فلفل وغاس سنات نتشود سين الحلو سنات نتشود سين الموز حلو سنات نتشود سين اوعران جبتهم من البلاد نقله ديرهم جبتهم في الصاك والله العظيم. تاتني داويت كان يوت كي واس بستة بغيت وهم خاطر باش نضرب النقلة ذاكي يوت اسخلص 5 كورو غلاي ناس ندمهم ديوي غير طوماطيش خاطر تا نايت ساعة طوماطيش وديوي غير نايت كان ودي فلفل واس سنات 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 مقونين سنات وعران سنات سهلان سنات نقله تاع البلاد نتزرع ذاكي دي فرنسا يففنين تموتني مشطوحه العالية غادي مغي كان نروح عاد كساي فلفل سينا غير صوريه نروح عاد كساي فلفل زال بصل طوماطيش فلفل تكري الارض هنا في فرنسا وتزرعي واش تحبي الفلفل ولا طوماطيش ولا البصل كيما تحبوا. حراش صوريه مكتاد ني كيف يزويد النقلة. الساقي الزلاج اللول عندي ستيلير بصحتك يا جلول يبان متفقيه. عندي ستيلير جلول ça va la famille لاباس. كنت ولا كنت ام زك نوم كنت ام ليا فتيحة ام ليا. انا كي درت اليوتيوب فتيحة ما نوريش روحي ما نهضرش ندير المونتاج بالكتيبة بالفرنسية والعربية هذا ما كان. ومن بعد كي مات بابا الله يرحمه 2020 ومن بعد ما كنتش مليحة confinement كورونا قلت يلا قالوا لي خواتاتي وعلاش ما تدخليش الصفحة يلا دخلي الصفحة. انا على بالي فاتحة كي دخلت الصفحة نلقى العباد كيما انايا نحي شوية في روحي ولا كاين غا ونسى بالعباد كل زانو في العباد كمل النية لقيت الناس كملوني والله العظيم فالعباد كملني لهلاك. شوية ثوم. يما خذ غيماني و يبزعد. سردين شكرا يا خش شوية سردين دينا بجاية اجلول. اسمي لا غادي تموت اجلول قيمة غير سومان دي بجاية يوي مسيو 15 انجس بوينا كني تما البحار كي حمله غير مليح سردين البواسو كي نحمله شلح وملح داك السوق نتايا ويا في سردين يعني هذا شوي ماشي القليان زعما. ما نروح هكا الجزائر نوسيو يختار سردين كاين يختارها مساكن تورا اي ما يروح يخص مساكن تورا ونخدم كني تركيز لي غراك بلا بيتزا 220,000 زعما كيد سباتي صغار والله العظيم وقتي تسخنت وغاد بلاستيك فيف البيتزا يو لا بيتزا العجينة اللي نديرها هنا في الدار خير من هذه تباع برا بالك ماشي كيف كيف mais خرجت بلاستيك mais la pizza اللي نديروها في الدار خير. وهذاك هو تشوف يعني بنينه ولا احقب اميره امل وغال داك هو تشوف والله العظيم ما سيدو عند امل سمعتي دارتني تحمى زعما العالي تما سمعت وغتصمت ما تجبي غير تجبي لا بيتزاني. لورا ابقلوغي البطاطا يسيد على الصوص. سيحان باوي ليلى اقسم بالله العظيم ليلى وحده لا بيتزا خلصتها 220,000 تعجبتي قال لي بلي 220,000 داروا لها شوية طوماطيش شوية ال viande hachée مزيان ما قليق سردين الماء mais بدا قلو سردين ما تخلو البطاطا. كيما الماكلة تاع الدار mais des fois نحبو ناكلو في برا هكا الماكلة برا كي تاكلي في برا تلقيها بنينه نعبو لا ماشي كيف كيف تيبسط انت دياوي والبعض الطابله كيما نيم اكشط. سمانة ان شاء الله ندير لكم la pizza، ندير الحاجب. ليا تحب la pizza farcie، تحبي غومني farcie. هاوليك جبت سمن ندير مقروط. مع مقروط مع شلوح. مش كي تسيتو تزعي في الفلفل هايلة تاع القز شحال من مهراز. شفتو كيفاش تهرس فلفل؟ مش كيف. هاوليك الحميص طاب. voilà شفتو كي تشويو فلفل شواي دي فرامش كيس. دركا نطيب طوماطيش. ويا سيهان خمخت دا شوي شوية. دركا نطيب طوماطيش بالثوم. الزلة صليحة، الزلة عزيزة مستيلي وصليحة، لا فامي لاباس. الحميس الحار. الماكلة نتاعي كاع حارة، même ولادي توالفوا الماكلة حارة. jamais نقدر ناكل الماكلة ما لازمش تكون حارة لمية. même ولادي توالفوا ياكلوا حاجة حارة. خاطرني الراش واسمي مزيت قسم تصنامض حاجة تاع قرحانت. voilà الكسرة البارح، الكسرة اللي درتها محشيه بالشحمه حارة كلاوها normal. ست الوراو قرحان خاطر سلامه غاسل واسمي مشطوحيت. مامينين زعما غنطوث يتيري الأونسات نغطنطوث يسوطوضان إلا قرات حاجة قريحة لكثير. والله العظيم يا الحباب ماما كي كانوا ولادي صغار يرضعوا عندي ناكل حاجة حارة normal، ما يمرضوا ما والو. لازم واحد يتوالف، هذا ما كان. après وين يسعى l'estomac يس fragile، لانو كان يتلالا نتا وين l'estomac نسن fragile وكان الصح زعما ضاتش الحاجة قريحن. اما فلفل كحل كاين بزاف اللي نستعملوش فلفل كحل ولا فلفل حار، يقولوا لك طوماطيم تاع مصبره طماردي الكذوب. حاشا والميله الكذب ربي سبحانه صغور ضموضين. طوماطيش هذه طوماطيش كي عندي 8 شهور ناكل الماكلة تاع المرقه normal. كي عندي 8 شهور يما تمدلي لوبيا بيضاء بالصلصه حمراء normal. دابا في البال كي قسمي مشطوحه السقف وريت ضرو ولا يروميين يكتب ناكل حوايج كيف ليدام ياكل في البال كان استخدمت فلفل كحل. يقولوا لك jambon يدير المارد، طوماطيش دير المارد، الكذوب. انا حاجة اللي ناكلها لازم نديرها حارة، سكسو ولا الحميص ولا المرقه، دايما فلفله حارة تكون في المرقه دايما ستيلي. مازال قهوة، القهوة لاتاي نديرها فلفل حار فلفل كحل والله العظيم. لكن الثنايا والتيشيرت mais كلشي استخدم مع تيشيرت، خص القهوة سخن مع t-shirt. même الثوم حاجة اللي نطيبها لازم ندير الثوم. دركا نقطع الثوم. الثوم تاع البلاد. جديدة. ميرسي جلول كي عاوز ربي العسلامة يناك. على كويزينة جلول إلا قصقي زبط ماشي كان اروي والسلام عليكم. الكوزينة واحد كي طيب لازم ي concentrer، نقص دوك العقلي ما الا ما كلاني شحال بوامان فواش les épices. كوا ندير شوية الملح، فلفل، ندير شوية الهريسه، ندير معلقه صغيرة تاع طماطم مصبره، toujours تمشطوح. Tomate concentrée. Il faut aimer la cuisine. Voilà. عسلامة سيتي زيزو عسلامة. كندير السلطة. نديرها شوية الماء. الزول اسلام. هاي بكين. ندير سلطة. Obligé سرديني تحبي la salade. نقطع سلطة شوية شوية، نكون شوية شوية. نقطع على خيار. اثنا يوات كاينه وحده زعما نسا لي يشكروا في روحهم. كاينه وحده قاتلهم ما كانش شكون يعرف يطيب كيما انايا في الدنيا هذه. روحو يشكر روحو. كي كيقول اش ديرا وينك سبوينت الله يبارك. اي ساعة نتناول يبغون يناول ساعة يناول يناول نتناولها. بالك على بالكم شكون mais ما نقدرش نقول الاسم نتاعها. كاع نسا يعرفوا يطيبوا، كل وحده كيفاش طيب. كاين نسا الله يبارك. يديروا كلشي، الماكلة، الكاطو، كلش كلش. صنوالط صنوالط، وحده طيب، كل وحده شاف في الكوزينة نتاعها. ومن بعد ماشي تجي وحده في les réseaux sociaux تقولهم بلي ما كانش شكون يطيب كيما انايا. بغوت نغاوي نيس، بغوت نغاوي. حبوا ولا ما تحبوش، راكي شاف الكوزينة نتاعك، كل واحد شاف الكوزينة نتاعو. معاكم دينا كاينين الزولا ديو. ميرسي. Oui ليندا، معاك ليندا، اقرب لما ليندا تقردك وديك يتناولن بالك زرات تنتا مثلا خدمتي داك وينات كي كنت بارطاجينا كي les vidéos يا كينسنت وغير ديني غير سميت نايس ولا شو كتناولن اكني امن كاين نيت كيف ال premier ني كوزينت لا لا ال premier كوزينتي سنتات ولا غادي شكا دا كوزينتيس تقرا public ما كانش شكون يطيب كيما انايا، انا وانا الاولى صافي في القضاء دوك نكون نسينا لا نيول. بالك زرت انت ثاني تفيشي دوك دي فيسبوك كاينين نبارطاجي كلش. احنا ماني غادي سميس بلا انا تيفاق دي les réseaux sociaux ولا انت تيك معنا. ولا كاهنه مثلا تزريت ياكو سيد بغا كاهنه ثناتي ثنايا سولاش وكتناوالن امنك مكي تمزواروث دي نوال صافي نقليد حاشا. انا ما نعرفوش نطيبو بزاف الزخ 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 اكني تناكن الزخ ينغا الزخ الزخ ينغا فروخ ديني اختي لاوين قصقصانتي ما نسنت les réseaux sociaux. تدخل وحده طيب يكون محتوى نتاعها مليحة ومن بعد دقيقة تضغط تشونجي تبديل زعما الغاشي تشكام ديما نسل نغادني ولا نكاكا نكاكا. Tu me dis quand je fais les pâtes, hein. Les pâtes. طيب تكون دي بارا. Ouais. الساروت. راس الصيد. لازم ندخل نتعلم كيفاش نقطع الخضرة rapide. sinon غادي نجمع الخضرة كي بالزربان. شوفوا راه حاجة غادي. المهم انا درت شوية سلطة بالبصل والطوماطيش والخيار، هذا ما كان. هاوليك طوماطيش خلاص طابت، نزيد لها شوية الماء. جماعة شبوبي مالية ما تطرافايي. كندير الكسرة طوماطيش. الله الله، زيدوا لها كاش كي تقليو البطاطا سوسيت هما كتكوتي. ولا نزيد شد الفرينة نزيد لها شوية فلفل كحل، شوية كمون، شوية فلفل مهروس، شوية فلفل احمر، مثلا شوية كزبره. شوية الملح، ندير سردين. Merci Fleur Blanche, toutes les femmes kabyles préparent. Ben oui, سوان. أوك تيلاوين أوك، ماشي كتيلاوين القبايل، أوك تيلاوين أوك ندونيت أوك سبوينت. نتجمع غادي ناخذ طوس السنة نيول، ما نقدرش نقول المرأة ما تعرفش طيب. ما تعرفش طيب ما نقولش باللي ما تعرفش طيب. كل واحد المهنة نتاعو واش يحب. Voilà, il faut pas نجوجي لي بنادم سنيني بلي سينا دي نيول ما يون زعما دي يتزوخو كيمانيس غادي يشكر كيمانيس سيني بلي غيفغاك تيلاوين دونيت وقلت رجيليس. Voilà, même وحده ما تعرفش طيب ما لازمش نحكم عليها، فهمتو؟ فهمتو تقبايليت نغ تاروميت نغ تعرف نغ تا africaine نغ تا هنديوت نغ اكن bravo chapeau. نكيز ما غادي هنا خمطوط السنانات نيول. الزولا ويليا تعزيزتي شدها حكيم راكم والي كان درقيق تسايو رشيدة شدها حكيم. ميرسي بوشتا. والله ليزا تعزيز زمان نحكم دي بنادم ليزا. عرفتي لا وين كيف كيف يخلقها دوك ربي كيف كيف. كل يوم ثمثيني الكاطو يويد العالي، كل يوم ثمثيني الماكلة يويد العالي. هاكي السيدة ليزا ça va. سردين هاوليك سردين، كل واحد كيفاش يطيب سردين تاعو. انا نديرو هكا، نديرو الدرسه، نديرو شوية الكمون، شوية فلفل كحل، شوية الحروره، كل واحد كيفاش يطيب. كاينين اخرين ما يديروش فلفل احمر، ما يديروش الدرسه، يديروه شوية السميد ولا الفرينة يقليوه normal. كل واحد الطريقة نتاعو. بالك كنت تعجب الطريقة يا كينينو، بالك تعجبكم طريقتي كيفاش نطيب السردين تاعي، ديروه كيما انايا normal. Mais يفي ها يويتيد مسيو يريت الكادير يزواريت ذا مكارو ذا مزوارو يا نفلس الخضرة يوغال دار ميم ودار ميم. C'est pour ça تخدم غسالي. Normalement في دي سرسوف لا نتوما ليس نغامي. نطيب الكسرة ومن بعد نطيب السردين، نطيب البطاطا مقلية. هاك وانتم كي يوغال يفين. يفي ديرات الشطيطحه. كيما انا ما نقدرش ناكل الكسكس بالبوزلوف، والله لو كنت قتليني ما ناكلش الكسكس بوزلوف. كاينين اللي يحب ياكل الكسكس بوزلوف، انا ما نقدرش. هذه الصورة اللي درتها في ال publication نحيتها، ما نقدرش نشوف الراس تاع الكبش فوق الكسكس. يا ويلي بوزلوف نحب نطيبوه في الكوشة ولا شطيطحه بالحمص mais باش ناكل بوزلوف بالكسكس non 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 impossible. نعسي فلورا نعسو كاع خماس قلت لك non maman s'il te plaît maman non maman s'il te plaît maman. قلت لها بلي بنتي اليوم نطيب لكم بوزلوف بالماء الكسكس، بدات تبكي. لا كاين اللي يحب ياكل هكا، كل واحد بال goût نتاعو. تقدروا تاكلوا بوزلوف بالكسكس، انا ما نقدرش. صراحة راحة نشوف بوزلوف فوق الكسكس. يا ويلي déjà تيتمنطا تلاصق. نزيدو نديرو الخضرة. يتقرا لي تضبوز في السكسو عاكو زمر غير ليزا ولا كي تنغض ما زمرا حملة بوزلوف. نحب ناكل بوزلوف mais نحب بالدرسه بشطيطحه ملعشة شطيطحه ماشي داخل نسكسو زمر غير. ما نقدرش كنت والي الوراوي وبوزلوف هاكا شي لو غالي دوك الشيف وش بوبيو قسم لا تنت. 19 يوم يغاد الشيف. ميرسي كريمة عزو فلان. 19 يوم كريمة رحت لبلاد اروح على ثمور. جمال مستا جام با مقال. شوف كمال روح كتب الفرنسية كيما كتبوها الفرنسيين ومن بعد روح قول بلي j'aime pas les Kabyles. انت même pas ما تعرفش تكتب الفرنسية. شوف كيفاش كتب j'aime pas les Kabyles. Même pas ما تعرفش تكتب الفرنسية. زعما جيت عندي j'aime pas les Kabyles. واش جابك عندي جمال؟ ما تحبش قبايليين، واش جابك عندي؟ انا ما نقدرش نقول نكره بنادم، رانا كاع الاخوات. فهمت يا جمال؟ ما تحبش القبايل ما تدخلش عندنا، هذا ما كان. واش جابك عندي؟ روح تعلم فهد كيفاش تكتب فرنسية ومن بعد روح قول ما نحبش قبايل. والله ما انا بالي واش بيكم، انا ما نقدرش ما نحبش، راني قبايليه mais نحب نهضر العربية، نحب الجزائريات، نحب التونسيات، نحب الماروكيات، نحبهم كاع. ما نقدرش نقول ما نحبش هذا ولا هذا ولا هذا. روبي ليدل شي ليدل لا روبي mais تنوزنت دي امازون اوشو mais كاينو اختي تي ليدل. C'est pour ça روبي chaque fois دا حاجة قاعد واقي انا مش شكيت واقي j'ai payé 90 euros واقي كنعاود المسيو cuisine النية مثلا كنت تسكنه خاص moins cher يخدم كلش. بلا مزيان روبي même زمرتي dans sur site امازون 40 euros 50 euros لتما 500 اورو تكتني ان شاء الله عاد جماعة غيصور دينا دعطينا 500 اورو تني يعجبني قوا. فلورا. البطاطا. Ouais. نيت المقله ني خوص المقله فلوغه. المقله راني روج. والله تسقط. Je les retire où? Qu'est-ce que papa me dit? Il est pas là, hein. Oui. Je sais pas. أهلي. Il est pas là. Je sais pas comment il a fait rapide pour poser le pain. صافي خصها فورقو خدمات هادي مثنين مسكين. خلاص. شنو كان دينا؟ C'est le truc pour attraper. وبدوس حظ نفتوس تاكينينس. Hein? Le truc. ماشي فريتيني. Tu cherches quoi? Tu cherches quoi? هذا غني فريت. Mais ils sont là. هاي نايلي دروشه. اللي فريت زرا فريت. لا تملي خسيت. أزول ديدا مجاهد. أمكي السيدة ديدا صافا يسمم لاباس بابام يمام لاباس وكي تلام طونسيون ترو ويت كنتي نشيرين ويت كنتي نشيرين سبارو. Merci ma belle. الزول هبية على سلامة ينام. بلوكي. واو. الله يسلمك حورية، الزرف لنا حورية. هذه غيبة. أكتب حورية صافا لاويم يمام. المتتبعات اللي يوكلي مزورة. بلا مزيان دهبية. سمو الفين. سمو الفين عرفتكن سمو الفين هنا فلورا. وكل انت غد كان ورينا ذهبية اول ندريد انت والعاني. Semoule blé dur. Non, extra fine. La marque. Ah, انا غادي نتقعد نسكن les marques دي فيسبوك، يحملها على فيسبوك. اسمي وين؟ كان راه يتاوي فيسبوك، يتغشى فيسبوك تسكن les marques. ندير كي تنسي سميت. C'est pour ça خدمني signal. C'est Rouen. Rouen. اكو معين غارة يعني عندنا سكين غدا في les marques زعني لا قارة. زعني لا قارة. إلا غونار إلا وين بلغون كيف كيف. وغندي دي واحد العالي. حدايين لا نتو فاق نتايا كي تاكي لي كراب سكويا غروم ولا تا تيدير كليا سيان تاكل العاليت. غادي طيب الكسرة الله الله. juste لازم تكثري شوية الزيت الكسرة نتاعك، ويمكن نخدمها شوية على levure boulangère باش عندك normal. اغروم يسعين على الزيت يتسوى على يدوبيت. الكسرة اللي ما عندهاش الزيت. يتسوى على يدوبيت. الكسرة كيما ديروهاش بزاف الزيت، سمعت ما تطيبش بالزربان، mais كي ديري لها الزيت طيب بالزربان. يا ولي خاص غا شوية الزيت وغارو مني الدراعي des fois. شو كاين محاولة غاس الزيت عليك يا هاو منين كواتشو راني بزاف بلاستيك وكذا هو القردن القمح زعما القح من الشاعر ولا لا. المهم دا هو القردن. زولانينا ويا والله ما زال شنو نو يا رشيدة لقي الوضع. سيلفير رشيدة سيلفير سيلفير la marque. أهلين مولاي العشاء. OK رشيدة ما نسيتش كاع. ميرسي جات بان سي سا زلت اللام. Merci جاثبان، توحشك الجنة ان شاء الله. كنت في البلاد، c'est pour ça ما نديرش les lives. رحت البلاد بقيت 19 يوم. ميرسي روزا صالو ام ياسين زولا عزيز لويزا عزو فلام صباح الحمد لله لويزا سوال فلام ام كيستيلير كلا وركازيم واش كيما كنا باس روح غنا من الجزائر ما زاكي قليسه ولا غامد لويزا شوف شوف بلادي الجزائري في الليل. شاطو ايه رشيدة عزيز شاطو ماشي مزيكا رشيدة والله رشيدة ما عندها تقصيدي سنية وعندها غير كسينا ياك. تسمعش صح؟ يتوحش الحال. تسمعش؟ نو شاطو ماشي مين عبدان سمين الذين لا لا نوارة ولا الاخت بوفريد ني بوفريد نقز داكل ولا غير كازيس داغل نوارة نقصر كي شوية نكيدس يا شاطو باسل روح غالا دينا الصح روح غالا دينا. إذا نتيلي ولا مزيكا رشيدة قطع رشيدة مكيتوحش لي طوال. رحنا وامريكان والكندا والفرنسا رحنا كوكو كوكو ماشي مزيكا لي طوال بصح شمنتي داك ياك عبرانيين فنان مي ولاش الغاشي مزيك يتوحش الحال. كاع هربوا كاع هربوا راحوا كاع امريكان كندا وين نسكن انايا ال village اللي نسكن انايا parce que كاينه وحده هنا تعرفني جارتي في البلاد هي ثاني راهي في كندا ومن بعد قالتني كيفاش لقيتي la place هذه اللي عشنا فيها قلت لها ماشي كيما زمان قلت لها راحوا كاع من راحوا لكندا امريكان فرنسا l'Angleterre هربوا كاع. شفتو كيفاش طيب الكسرة؟ هاوليك شفتو كيفاش طيب الكسرة؟ oui حداد تقليدي باغي يمكن يصدر لي باغي مونتروي. توحش الحال ها ما كانش كاع الشميسه ولا شوف يطيجا الا سيهنا تشيرو سيهنا. رشيدة تروح لا تموت نا تروح لا تموت روح لي ليندينا غالية. Les frites تشاط. لا لا non, quelqu'un non. Ah ouais, pardon, non, c'est bon, c'est bon. Mais غلط في المقلاة. وحنا عمام كندا كيف كيف رشيدة لي تزاير مقانتي حمل الحال 32 وقيلة لي تزاير من باقي يتوحش الحال والله. رشيدة كمين انا وين مكران وكان كيني يعني كندا تبعد في الجزائر كاينين 6 سوايع ستقافة على 7 سوايع. ملي كان ولا وين زمرة تفواياجي راه كي تخلط. كاين ديك التاكي تجي خصني بابا السن روحها وحدي. كان جونفيي كي روح هذا رشيدة روح دا فرنسا. انا سيمسيو ميدياوي. هاوليك الكسرة ماشي سكسة تاع السميدة الشاعر. ال gâteau direct. هز الموسى ابصر الصلاة على رشيدة. والله ما وردة جزائرية تاعنا بالمقام اللي من الغربة. ميرسي سيدة. الزول موسى حمزي العسلامة. واش راك موسى؟ الكسرة بالحميص. بالك اكتوبر اكيد وغالا نكيني ما يكتب ربي وغراش بالك شهر اكتوبر نرجعو للجزائر دي الولاد. لو تحب تروح في شهر جوية، انا ما نحبش نروح في الصيف. نايد ماما c'est pas grave نك معليش يحمل الحال c'est pas grave كوزما الغارة كي لاقد فغا قطعنا علاش ما توقفنا تموت غيمين كان بخار متسفغنا ما يخرجوش يقعدوا في الدار. mais انايا نحب نخرج نتفسح نروح اقبو نروح البجايه نروح الجزائر نروح تيزي وزو واش ندير في الدار. mais الولاد ما يهمهمش، الولاد مهم يلقاو ال portable يلعبوا هذا ما كان. داروا les promotions اللي يحب يروح للبلاد داروا les promotions. 160 € الولاد الكبار 200 وقيله 80. Thank you محمد. الزول بجاوية الزول فيروز تسكت العسلامة ينكب بجاوية. Bonjour madame بوازيز. Comment vas-tu madame بوازيز؟ تاني. دو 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 غادي يغلي الزيت اللي. C'est pas grave. مازال ما بغا نو فلورا les frites la friteuse هنا. C'est pas grave, رجع الطليان الزيت يسهل. C'est pas grave. كايو. دو يلي ودو سبور. Les poireaux اللي راها هي تكني. تكني les poireaux. ذاكي. الله يسلمك سيما، شهيتك في الجنة ان شاء الله. واش راكي سيما؟ مازال سيما كي نخلص الطياب ندير شوية سردين شوية سلطة. شوية الحميص. طيب كسرت. الشافير كاين. تصفى سردين دايل والمنسي. يبارك فيك حميد. Tu veux que je cuise dans la friteuse؟ نشوف. Les frites. خلاص les frites وي juste تدخل مع الديكور. Ouais. هذا ثورة نص الكرش نص ديك خموشي تلبي خموشي هم ثورة غورة دي دفكي دي دفكي Qu'elles sont collées. J'ai pas touché, c'est équilibré. Les cuire ici. مرحبا بك محمد. Bah aussi maman j'ai faim. حق لا عطيتك وين نسي ونك جيفا. الزلفة زيا. والله الحمد لله تقول عليكم. ان شاء الله ام ياسين باوي هذه الخطرة ما رحتش بجاية. ان شاء الله ام ياسين. ريحة تاع الثوم. الله الثوم تاع ريحانة بلاد. J'ai lavé mes chaussures. Tout à l'heure, je les ai mis dehors, il pleut. Ah bon? Bah ouais. Tu vois, je les ai lavées et je les ai mis il y a la fenêtre, mais ça sert à rien, il pleut, et du coup, ça veut pas sécher. وين كان الخل؟ فوق هذه. Ah. Il est où? Pas? Oui. Regarde comment c'est belle. T'as vu? Nouvelle. المقله اطلوغا. هاوليك كيفاش طاب السردين. الريحة بلا ما نحكي لكم. زعما شحال كيدير السردين هادي. Bonjour Mimia. يبان فيك blanc blanc سردين حميد 100,000. شحال هادو السردين يا مسيو؟ ها؟ €4. تلاقي 4€ الساقية. Ça va. Ça va شوية. C'est moi, c'est moi. Gommage, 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 gommage. جوا. هاد كتبوبي غتخلط تسكوا ولا لا كتشوشو تصوت. Non. Ça sèche rapide. Pourquoi tu manges? عندهم هذا Non, mais ça. On va enlever ça au moins. داكي 4 euros الساقية. Voilà. 4 euros. Les autres papiers. سردين اليوم. Petit congelé. رخيص شوية، ماشي كيما. ماشي غالية. J'en mets ou c'est bon encore? زود تنض مسكوفة. ومن خير. Il n'y a rien là. نبدا بسيتني فلا لا لو روج نيا رد مغبار هو نيا فلورا. Quel rouge? رد ما وين؟ Ah, le bol là. ايه، واه واه التاه كسير ندوزان ماشي كنيا. Mais ça rentre pas dedans. Normal. شكرا عبد الله، امين اجمعين. داكي الا يسوى ça va 100,000 كيلو اسيدة. داكي الا عندنا يسوى 7 euros كيلو، مثلا نقصنا دايني شويه. Après في الجزائر زرا شحال تزنزو. معكم كي des fois سردين النير كيطيس على القاروص، عنده القاروص لغة خاص بوطير. غيسعى القارص ظلام. Oui. Ah, c'est moi qui vous. هادو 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 كان وحسيا كيك دنيا، وحسيا كيك دنيا زكي. هذا tourner la cam. Bah, il me voit pas. Pas moi, maman. حسيا هكا زكية. Attends. Oui, c'est bon. راسك فلوري غتبوطي وزن ندير. Maman, je sais pas si je mange. داين دماغ دني غارع. C'est bon. تاك ne touche pas تاك. يا كان فلورا كيو كيو. شحال بنت السمن هاو. Trop bon. النصيحة يا الحباب، كي ديروا السردين كما ديروها الدرسة الفلفل الكحل، ديروا عصروها وحبة القارص خرج هايلة. أسماس خممتو الدرسة ني خممتو ثمن القارص. يكون على القارص ني بلي سردين ني magnifique. النصيحة يا الحباب، كي تشرملو السردين تاعكم ديروها على حبه القارص، والله خرجت هايله. خدمة القارص سمح مراس كيسخمعت كيش في فلفل شنو عصرا غاس القارص قلتي تنقبهم كي دي كوا خصو تغدو القارص دا سمان. صغنا الفلفل. T'as du cloche, hein. ها والله يا الحباب كي طيبوا السردين تاعكم عصروها حبه القارص هايله. عنده شوية كيف ندير السمان. أما تحميض. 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 Bientôt 700. ايوا. زوينة. بنين ياك؟ بنينان. درك نزينو الطبسين تاعنا. ندير السلطة هنا. ليا. Oui. القرقروي. زكي غادي نتا دابا غتشمرو. Ça se fait pas. أرواح هيا. يما يما. هيا. نديرو التزيين. يعمق البطاطا يمكن مينيح. نوعا. J'ai oublié les patates. Merci. هنا ندير شوية. واش جلستي تتصور قبل؟ نديرو البطاطا. Voilà. زين دي فريك زين زين الصورة زين ما تاقية. هاوليك يا الحباب. كنت تتمنيو T'as oublié ça. T'as oublié ces salades. Non. قارص. Jette. هاوليك طبق السردين وطوماطيش وفلفل بطاطا مقليه، ومن بعد ندير شويه الحميص شويه الكسره شويه la salade. هكا كل يوم غادي يدم الحقيس، غادي يدم شويه الشلاضه شويه البطاطا شويه. المهم سردين يبا مشكي سردين طاب الله الله وحده البنه. ميرسي ليزا تنميرت. غدوه ان شاء الله نديرو les tacos هاك تبربي، يا اما les tacos يا اما محاجب يسيناكيا. يبارك فيك سيدي انت عزيز. دوكا نقول لكم صحه عشاكم سزمرتي من سينوان. Merci pour ال partage، merci pour les j'aime. مرحبا بك جاكي، الله يسلمك يا روزا. لوزة حورية ونك لوزة. ميرسي. المهم يا الحباب نخليكم. مرحبا بك بجاوي. ميرسي ليزا ليزا يبارك فيك ام ياسين. جربوا الوصفه هذه تاع السردين ردوني الخبر. سيم تسخملتس القارص وقبلت سبومت فهمتي الخبر. وعليكم السلام شاهيناز. ميرسي ديدا الله يسلمك يا عزيز صحيت. ميرسي حوريه ولا ثمانية تلاف يمام مليح مليح حوريه. نقول لكم صحه عشاكم. سزما في من سينوان اد نخمم فيديو مشطوحه نتوي مكيد بريباريغ الماكله ياكي انملي كما يبغى ربحنين. ميرسي فتيحه خالد صحيت الله يسلمك هدى. الى اللقاء نتلاقاو غدوه لك تبربي. على السلامه كيما مرحبا سيسم. يا صحيت تسكرت نجاني دورار تنمير. على السلامه روزا ارواح مرحبا. سلام ازا نخليكم تلاقاو غدوه لك تبربي. باي باي.